لك الحمد مولاي يا رب الأنام، على الدين ثم العطايا الجسام، وصل على المصطفى في الأنام، شفيع الخلائق يوم القيام. عباد الإله الغفور الكريم، أتاكم من الله شهر عظيم، بخير كثير وفضل جسيم، فحيوه حق عليكم عظيم. لقد أعظم الله فيه الأجور، وأرخى الأمان به والسرور، وأذهب خوف البلاء والشرور، فحيوه حق عليكم عظيم. لقد فتح الله فيه الجنان، وزينها بلآل حسان، وحور تضيء كمثل الجمان، فحيوه حق عليكم عظيم. حصاها اليواقيت والجوهر، وتربتها المسك والعنبر، وألوان أفنانها تكثر، فحيوه حق عليكم عظيم. وليلة قدر به أنزلت، وعن 1000 شهر لكم عدلت، وفيها الدعاء مستجاب ثبت، فحيوه حق عليكم عظيم.